الخير البنات، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ اليوم البنات فيديو جديد وفيديو مختلف تماما على اللي فاتوا البنات. غادي تدوزوا معايا نهار في الباديه، نهار اللي كيدوز زوين بزاف. راكم عارفين الاجواء ديال العربيه كيفاش كتكون بالضبط في منطقه الدكاله. نتمنى ينال الاعجاب ديالكم، فخليكم معايا باش تشوفوا اول ظهور لحماتي ولا العدوسي في القناه، وكذلك شنو درنا في النهار كامل. انتم البنات كيف ما كتشوفوا الدنيا شحال خضراء وشحال زوينه بزاف، وتفتح النفس وتفتح لك الروح ديالك، كتخليك بعدا مرتاحه نفسيا، كتكوني مرتاحه بزاف. هنا عدوسي كانت كتفتح في البقوله ولا الخبيزه كيف ما كتشوفوا، وعجباتها بزاف حيت كانت فتيه بزاف وخضراء، وكان يلاه الموسم ديالها يلاه ناضت فتيه بزاف. فداك النهار بالضبط نتفناها وغسلناها وخليناها الغد عاد باش نطيبوها. كانت زوينه بزاف. شوفوا البنات على خضوره وعلى اجواء كيف دايره. هنا البنات حنا كنا خدينا بزاف ديال البقوله، غسلناها ونقيناها، وخا هي الصراحه ما فهميت تنقى كلها زوينه وكلها فتيه، وقطعناها بطبيعه الحال وسلقناها ونشفناها مزيان من داك الماء واحتفظنا بها في المجمد، كتبقى زوينه بزاف. ومن بعد البنات ما نتفنا الخبيزه على البقوله، مشينا للشجره ديال الحامض وخدينا منها الحامض البلدي زوين بزاف. صيبنا واحد 2 قرعات عامرين ديال الحامض مسير ولا رقدناهم، وخلينا حتى باش نطيبوا في البقوله، كيجي زوين بزاف. هانتوما شوفوا البنات الحامض شحال زوين وريحته عاطيه من بعيد، كتعطي ريحته زوينه. هنا رحمتي كاع داك الحامضات الصفرات كلهم نتفاتهم حيت عجبها بزاف الصراحه، واستفدنا منه حتى رقدناه. كينفع بزاف كما كتشوفوا. دابا جاي شهر رمضان المبارك، يعني اذا كيستعمل بحال هاد الوصفات كيرقدوا على شي ساعه باش يلاه يوجد هنا رمضان. ومن بعد البنات مشينا خدينا عاود شيبه بلديه زوينه بزاف. راك عارفين الاتاي ديال البلاد ولا الاتاي ديال العربيه كيفاش يكون. ما عرفتش شنو السر، واش في الماء ولا في الطريقه كيفاش يطيبوه، ما عرفتش بالضبط، ولا في السكر ديالهم. المهم كيجي الاتاي ديالهم بنين بزاف. كنا خدينا الشيبه بالزيت صراحه باش نديوها معنا، وزوينه بزاف الشيبه ديالهم. شوفوا تبارك الله شحال ديال الشيبه البنات. نخليكم البنات تشوفوا الطبيعه الزوينه وتشوفوا هاد المناظر الخلابه الصراحه اللي الانسان ما كيشبعش منها. شوفوا البنات على خضوره وعلى مناظر كيف دايره. يوم من بعد البنات مشينا سرحنا الغلام وجبناهم. ومن بعد البنات رجعنا دوك الغنم اللي كانوا سارحين، رجعناهم للبلاصه ديالهم. كيف ما كتشوفوا الارض راه فازقه، يعني كانت كتصب الشتاء هذيك الايام اللي كنا مسافرين فيها للبلاد العربيه.
من بعد البنات ما دخلنا للدار لقينا الاخت ديالي وجدت لنا رفيسه، ومع كان البرد بزاف الصراحه جات في الوقت ديالها. رفيسه بالدجاج بلدي، ما صورتهاش لكم غير سمحوا لي، ولكن ما نقولش لكم البنات كيف جات، وكنا محتاجينها في هذيك اللحظه، كنا بغينا ناكلوا شي حاجه ديالنا بحال هكا ديال البلاد. جات زوينه بزاف كما كتشوفوا المسمن طريقه اللي ديال البلاد، يعني مصوب بالقمح ديال العروبيه، وكذلك الدجاج بلدي راه باين المذاق كيف غادي يكون ديال الرفيسه. ايوا البنات، هذه هي الرفيسه ديالنا، رفيسه ديال البلاد كتجيب لينا بزاف كيف ما كتعرفوا. من بعد ما تغدينا خرجنا في العشيه عاود للطبيعه هكا المرده كي كنقولوا، وعاود تصورنا تصورات، وكان الجو زوين الصراحه. انتم البنات كيف ما كتشوفوا الدنيا زوينه بزاف. نتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. بسلامه البنات.